اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوس باللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس ضحى باطن الدجى صدر علا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلام جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله واسبه وجبريل عليه السلام خادم والبراق مركبه والمعراج السفر وسدرة الموتى مقامه وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين الشفيع المذنبين انيس الغرب رحمة للعالمين واحد العاشقين مراد المشتاقين شمس العارف سراج الصادقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحربين امام القبلتين وسيلتنا الى الله في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغوا لنا بكماله كشف الدجى بجمال حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.